استعرضت لجنة المناقصات بأمانة العاصمة في اجتماعها اليوم برئاسة أمين العاصمة عبد القادر علي هلال مظاريف العطاءات المالية لمناقصة مشروع شبكة تصريف مياه الأمطار المنطقة الوسطى الحي السياسي المجمع الصناعي بتكلفة تقديرية 3 مليارات ومليون و632 ألف ريال، حيث تتنافس على تنفيذ 19 شركة متخصصة. ويشمل المشروع المتوقع الانتهاء من تنفيذه خلال سنة ونصف السنة منذ بدء تنفيذه، يشمل إنشاء شبكة تصريف مياه الأمطار بالحي السياسي بتكلفة تقديرية بلغت مليارا و712 مليون و255 ألف ريال، فيما تصل الكلفة التقديرية لمشروع شبكة تصريف مياه الأمطار بحي المجمع الصناعي مليارا و389 مليون و377 ألف ريال.